وتأهلنا في المركز الثاني لمواجهة العملاق الألماني اللي كان أقوى مرشح باش يكون بطل العالم. اللي مبولحي في المباراة هذه خرج كامل الطاقة تاعو 200%. تصديات، أني نقول لك قط قط، كأنه قط، كأنه قط، أخطبوط، قول اللي تحب. أخرج كامل الإبداع تاعو والخبرة كاع خرجت. راني نقول لك شو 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 كيفاش صوتها، شو شو، راني نقول لك كأنه قط. الله يبارك، مستوى كبير. الأسطورة ما أخذش حقه في أوروبا، بهذا المستوى كان يروح بعيد بعيد بعيد. شو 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 التصديات، با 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 با. وخرجنا ضد ألمانيا اللي فازت بكأس العالم. وش رأيكم؟ كلمة في حق الأسطورة اللي اعتزل مبولحي.